يا خا واحد الحكايات انا راني نسمع فضائح تاع انستينا 6 اكتوبر ولا غير وانا نتلاقاهم كيما نتوما كيف كيف. كون نطلع في les réseaux حتى نشوفهم. هذه شغل كيما يلقاو حتى حاجة تبقى لهم حاجه، وهي الصورة تاع انستينو يسجد في قبر معطوب الوناس. ولكن على هذه الحكاية قديمه، ça fait longtemps ملي ديروها في les réseaux. بصح شنو انا يعني face à face jamais تلاقيت مع انسان هكذا شحم واللحم، يعني هكذا شغل يقولها لي ولا دي jamais. ما باليش، ممكن كاينين جايحين اللي امنوا، ما نعرف اصلا. هي على كل حال الصورة ما تبانش مليحه، وانا على كل حال jamais répondيت شغل اقتناعا مني بلي je pense pas بلي كاين واحد جايح لهاد الدرجة وين يامن، parce que اذا كاين c'est vraiment شغل ولا غير c'est grave. Déjà واش راك تجاوب؟ وشنو دير له live تصلي العصر ولا وشنو؟ هي شغل بزاف ثاني وكان répondي حين يشوفوا لي شغل نطيح ال niveau. حنا رانا دوكا قصارين live، sinon انا ما نجاوبش على هاد الحاجات هادوما كامل. وسمحوا لنا، بالك كاين جايحين اللي امنوا باللي صح انستينو سجد في قبر معطوب الوناس. واذا كاين انا زعما نقدر دوكا نجي نقول لك انا زعما قال انت حمار وعندي الحق، بصح معليش ما نطيحوش ال niveau. انا ما نقولكش انت حمار، انا المكانة تاعي ما تسمح ليش نقول هذا الشيء. نقول لك تا بهلول وجايح وخلاص، هذا ما كان، باش الصفحات ما يكتبوش انستينا يرد بقسوه منه وشغل نقول جايح باش ما نقولش حاجة واحدة اخرى هكذا. هذه هي. وبالك زعما تضيق لك كي نقول لك جايح، اذا كاين واحد زعما امن ما لازمش تضيق لك، حمد ربي، parce que خمم خمم شوية وقارن، قول انايا اتهمته بالشرك، هو قال عليا جايح برك، شكون اللي grave؟ انا اللي يا خو قول عليا جايح خيره. اذا تعرف قيمة تاع يعني الخطورة تاع الشرك، انا اللي قول لي جايح خير يا هكذا دوكا باش تفرح تقول يعطيك الصحة اللي قلت لي جايح برك. دبر راسك هدية، ما تكونش بهلول يا خويا، تاكد من المعلومه. رانا دوكا 2023، لو كان 2013 ولا نقولوا بالك قال الانترنت راهي جديده، معليش. دوكا اخو 2023، افطن، parce que اللي يامنوا هادو الحاجات مشكلة كبيرة في l'Algérie، parce que هذا شغل مثال برك. احسب واش راك مامن معاها، واش راك مامن في ال sport، واش راك مامن في السياسه. لازم تراجع حساباتك في كلش. الناس هادو ما اللي يامنوا بك تردونا للور. احسب واش راهم مطبعين لك معلومات. هذاك شغل تاع انستين يسجد في قبر معطوب والناس مثال برك، ما يحسب واش راك داي معاها. لازم تعاود تراجع روحك في كلش. هادو لازم لنا فيديو عليهم هادوما. في التيك توك خاوتنا فاتحين compte باسمي انستينا، وكيما تقدر الالاف تاع les comptes كاينين، وي partager حاجة عيانين في les commentaires يكتبوا لهم يا انستينا شاك ت partager. وكيفاش راح تفهمهم هادوما؟ تحكمهم بالواحد، تبعت لهم message: السلام عليكم حبيبي، هاد ال compte ماشي ديالي، ال compte تاعي هاوليك كبير فيه اكثر من مليون وفيه tache زرقاء، هذاك هو، الاخر والله با ديالي. تتفهم فيهم هكذا هكاش كيفاش. واللي ينشروا الصورة هذيك تاع انستينا يسجد في قبر معطوب الوناس ما بيهمش الدين، والله ما بيهم الدين، بيهم حاجة واحده، c'est que هدرتي تجينيهم وتقيسهم. والدليل دوك نعطيكم انا الدليل باللي ما بيهمش هادوما زعما من باب تاع الدين ولا. هاني درت فيديو دوكا وراني درت تكذيب. انا لو كان زعما سجدت في قبر تاع معطوب انا نخاف من page، نخاف من ربي ماشي من page يا اخي. هاني ها درت وقلت باللي ما كاش منها. نتحداهم يكونوا رجال وينشروا باللي انا قلت ما كاش منها، نتحداهم والله ما يديروها، tout simplement parce que ما بيهمش الدين. هادو ما عندهم خلفية سياسيه، parce que انا عندي موقف، هذا ما كان. ويدخل لك دائما الحكاية تاك تعرف القبايل، ويمدوا image بالسيف بلي القبايل هادو كفار والحكايات الجايحين هادو ما كامل. تخافوش خاوتنا، تخافوش، حنا ما من غير ربي سبحانه ماشي السجود برك، ما نركعوا ما نسجدوا، وحتى الانحناء ما نحاني لحتى واحد. خليك يا السجود. وانا نصيحة تاعي، conseil تاعي لهاد الحابسين هادوما اللي يامنوا، انا اقولها لكم بلغه الشارع: ما تكونش bourré يا اخو، ما تكونش bourré تبلع كلش. ما نمد لك انا هكذا دوكا معلومة هكذا يا خويا، خلي 10%، قول 10% هذيك فيها بالك ما كاش منها. خلي اذا كاين دوكا واحد امن باللي هذيك التصويره انستينا، ما راني حاب نعرف كيفاش راهو يحس روحو دوكا. ونسحقكم خاوتنا، نسحقكم تبارطاجيوها هادية وتعاونونا باش نلحقوا ال message هذا. وكي تشوفوها même في les commentaires ما تخليهمش، اكتبوا بلي ماكش منها خاوتنا، دوك نبينوا لكم مال. اعطيوني رايكم تاني في الناس هادو اللي امنوا، سواء التصويره هذه ولا الحاجات الاخرين كامل. انا بالنسبة لي جايحين، وهذا واش نقدر نقول، ما نقدرش نقول حاجة اكثر من هكذا. دبر راسك خو، زومي تفيق بلي ماكش منها. هذه الشرك حاجة كبيره، ما تتهمنيش انا هكذا برك.